في الفيديو هذه بنشوفوا مع بعضنا comment on peut voir le contenu d'un dossier avec une commande line ولا en utilisant SMDR. اوكي par exemple هنا عندي الدوسيي متاعي اللي هو test. tout simplement je حاب نشوف الكونتينيو متاعو. pour voir son contenu je dois exécuter la commande ls. وقت j'exécute la commande ls tout simplement شنو باش يرجع لي كوم ريزلتا؟ باش يرجع لي الكونتينيو اللي عندي انا في الدوسي تيست. par exemple هنا عندي un dossier un autre dossier au nom de app et un fichier اللي هو اسمه hello.js. اوكي par exemple نجم نزيد ندخل الاب اللي هو تحت الدوسي تيست، نعمل cd app، ندخل الدوسي اب كما شفنا دخلنا للدوسي اب، نزيد نعمل ls مرة اخرى باش نشوف الكونتينيو متاع الاب شنو باش يقول لي راهو عندي ان فيشي او نون دو example.js. كما شفنا هكا معناها ls تو سامبلومون تعطيني الكونتينيو متاع الدوسي شنو فيه بالضبط، كي سوا دي دوسي ولا دي فيشي. اوكي باش نرجع تو للدوسي بارانت تاعي اللي هو تيست cd دو بوان. اوكي رجعت للدوسي تيست باش نشوفوا النوتر commande اللي هي ls-l. tout simplement en exécutant la commande ls-l شنو صار بالضبط؟ tout simplement صار الكونتينيو متاعي ظهر شاك فيشي ولا شاك دوسي يظهر في ليني سيباري. لهنا كما شفنا كانوا يظهروا فرد ليني، مي لهنا en exécutant الكوماند ls-l ولا كل فيشي ولا دوسي ولا كل élément من الدوسيي متاعي تيست يظهر في une ligne bien spécifique. avec في الليني bien spécifique اللي نشوفها la dernière information هي اسم متاع الدوسيي ولا اسم متاع الفيشي الموجود في الدوسيي تيست. mais aussi j'ai d'autres informations telles que par exemple الدate متاع الكرياسيون متاع الفيشي ولا متاع الدوسيي et l'utilisateur qui a créé الدوسيي ولا الفيشي هذاك. اوكي par exemple il y a une autre commande اللي هي ls-r majuscule. ls-r majuscule شنو مش تعطيني بالضبط؟ تعطيني تو سامبلومون البريمير ليني لهنا عطاتني راهو الكونتينيو متاع الدوسيي تيست متاعي راهو فيه الدوسيي اب وفيه الفيشي hello.js. ensuite قالت لي راهو الدوسيي اب متاعي اللي تحت التيست تو سامبلومون فيه ان اوتر فيشي example.js. شنو عملت معناها ls-r tout simplement تعطيني الكونتينيو متاع دوسيي تيست وتعطيني اوسي لو كونتينيو دي سو دوسيي، تعطيني اوسي لو كونتينيو دو سو دوسيي وتعطيني اوسي لي كونتينيو دي سو دوسيي متاع الدوسيي تيست. معناها بار اكزامبل هنا عطاتني الكونتينيو متاع الدوسيي اب اللي هو سو دوسيي متاع تيست. اوكي به pour avoir plus d'informations على ls و les sortes متاعها الكل نجمو نعملو ls-help help tout simplement وقت j'exécute ls-help يعطينا الفونكسيوناليتي تاع ls الكل اللي نجمو on les parcours ونشوفوهم ونقراوهم. سي لا دوكيومونطاسيون تو سامبلومون نتاع ls واي كوموند لاين نجمو نيكزيكوتوها اون بو نشوفو الهيلب نتاعها تو سامبلومون باش تعطينا الدوكيومونطاسيون عليها ولي ديفيرونت سورت نجمو نعملو ليكزيكسيون نتاعها. بار اكزامبل هنا كيما استعملنا تيري ار باش نلقاوها تيري ار موجوده لهنا موجوده في الدوكيومونطاسيون تو سامبلومون كيما قلنا باش تعطينا التيري ار وقت باش نزيدوها باش تعطينا لي كونتينيو نتاع لي سو دوسي نتاع الدوسي اللي عملنا له الياس. فما اوسي عملنا تيري ال باش نلقاوها موجوده لهنا يقول لك يوز لونج ليستينغ فورما معناها يخرج لك الكونتينيو دون ان فورما دو ليست اكسيتيرا. فما بلوزيور سورت كما قلنا بلوزيور اجو نجمو نزيدوهم من الكوماند ls سامبل معناها ونزيدو نشوفوهم في الدوكيومونطاسيون كل واحده شنو تعمل بالضبط. اوكي ميرسي.